الجواب 1. قنطرة متحركة. الجواب 2. أشغال. الجواب 3. سؤال 2. نستعد باش نسمح اللي جايين من اليسار يدوزو. جواب 1. باش نسمح اللي جايين من اليمين يدوزو. جواب 2. سؤال 3. كنسوق بسرعة 60 كيلومتر في الساعة، نحتفظ بالسرعة ديالي. الجواب 1. ننقص من السرعة. الجواب 2. سؤال 4. ممنوع المرور على العربات اللي كيتجاوز العلو ديالها 3 متر فاصلة 1. نعم. جواب 1. لا. جواب 2. سؤال 5. هذه العلامة كتعني بأن الموقف ممنوع على السيارات. الجواب 1. الموقف خاص بالسيارات. الجواب 2. سؤال 6. نتجاوز بسرعة. جواب 1. نتسنى باش نتجاوز. الجواب 2. سؤال 7. هذه العلامة كتشير الممر خاص بالراجلين. الجواب 1. مسلك ممنوع على الراجلين. الجواب 2. سؤال رقم 8. يمكن لي نسوق بلا ضوء. جواب 1. بضوء الوضع. جواب 2. بضوء التقابل. جواب 3. سؤال 9. يمكن لي نتبع هاد العربة اللي كتنطلق. الجواب 1. من الواجب عليا نوقف حتى أنا قبل ما ننطلق. الجواب 2. سؤال 10. كنسوق بسرعة 60 كيلومتر في الساعة. مسافة الأمان اللي خليت كافية. نعم. الجواب 1. لا. الجواب 2. سؤال 11. كنسوق بسرعة 100 كيلومتر في الساعة، يمكن لي نكمل على هذه السرعة. الجواب 1. من الواجب عليا ننقص من السرعة. الجواب 2. سؤال 12. من الواجب عليا نراقب باستمرار نظافة الضوء ديال النور. نعم. جواب 1. لا. الجواب 2. سؤال 13. من الواجب على هاد السيارات تسمح لي ندوز. نعم. الجواب 1. لا. الجواب 2. سؤال 14. رخصة السياقة من الصنف ب كتسمح لي نسوق عربة كتوفر زيادة على مقعد السائق على 8 المقاعد. جواب 1. 9 المقاعد. جواب 2. 10 ديال المقاعد. جواب 3.
سؤال 15. باش نقوم بالتوقف في هذا المكان من الواجب عليا نشعل ضوء التوقف. نعم الجواب 1، لا الجواب 2. سؤال 16. من الواجب على السائق يراقب باستمرار مستوى زيت الفرامل. جواب 1. مستوى زيت المحرك. جواب 2. نسبة الضغط. جواب 3. سؤال 17. يمكن لي نكمل السير في اتجاه اليمين. الجواب 1. اليسر. الجواب 2. سؤال 18. العمر ديال سيارتي 6 سنين، الا سكتها ومعايا هاد الوراق غادي نكون نحترم القانون. الجواب 1. كتنقصني ورقة واحدة. الجواب 2. كتنقصني أكثر من ورقة. الجواب 3. سؤال 19. يمكن لي نستعمل المنبه الصوتي. نعم الجواب 1، لا الجواب 2. سؤال 20. نستعمل المنبه الصوتي وندوز. الجواب 1. نسمح بالمرور اللي غادي على رجليه. الجواب 2. سؤال 21. بهذه السرعة إلا تفاجأت غادي نحتاج باش نوقف ل 144 مترو. الجواب 1. ل 100 مترو. الجواب 2. ل 94 مترو. الجواب 3. سؤال رقم 22. هاد العلامة كتشير لطريق سيار مسدود. جواب 1. نهاية طريق السيار. جواب 2. سؤال 23. الحمولة ديال السيارة يمكن ليها تفوت من القدام بوحدو. الجواب 1. من اللور وحدو. الجواب 2. من القدام ومن اللور. الجواب 3. سؤال 24. نتجاوز دابا. الجواب 1. نتسنى باش نتجاوز. الجواب 2. سؤال 25. من بعد هذه العلامة غادي يمكن لي نسوق بسرعة 50 كيلومتر في الساعة. الجواب 1. 60 كيلومتر في الساعة. الجواب 2. 70 كيلومتر في الساعة. الجواب 3. سؤال 26. ندوز أنا الأول. جواب 1. نسمح بالمرور. جواب 2. سؤال 27. كيلزمني نزيد من السائل ديال الفرامل. نعم جواب 1، لا جواب 2. سؤال رقم 28.
هاد العلامة كتعلن على منطقة سياحية، جواب واحد. مجرى ماء، جواب جوج. سؤال 29. كنسوق بسرعة 100 كيلومتر في الساعة، أنا محافظ على مسافة أمان كافية، نعم الجواب واحد، لا الجواب جوج. سؤال 30. نسمح اللي جاي من اليمين يدوز، نعم الجواب واحد، لا الجواب جوج. سؤال 31. نوقف، الجواب واحد. نرد البال وندوز، الجواب زوج. سؤال 32. امتى كتصبح السيارة ملزمة بالفحص التقني الدوري؟ من بعد 5 سنين من الاستعمال، الجواب واحد. من بعد 10 سنين من الاستعمال، الجواب جوج. سؤال 33. كنسوق بسرعة 60 كيلومتر في الساعة، خليت مسافة الأمان كافية، نعم الجواب واحد، لا جواب جوج. سؤال 34. السهم اللي مرسوم على الأرض كيعني بأنه من الواجب عليا ندور لليمين إلى وصلت لملتقى الطرق، نعم الجواب واحد، لا الجواب جوج. سؤال 35. في السير العادي كنتواجد في المكان المناسب من الطريق، نعم الجواب واحد، لا الجواب جوج. سؤال 36. باش ننبه قبل ما نتجاوز يمكن ليا نستعمل المنبه الصوتي، نعم الجواب واحد، لا الجواب جوج. سؤال 37. من أجل التوقف في هذا المكان من الواجب عليا نخلي ضوء التوقف مشعولين، نعم الجواب واحد، لا الجواب زوج. سؤال 38. نتجاوز من الدراجة، الجواب واحد. ما يمكنش ليا نتجاوز، الجواب جوج. سؤال 39. العربات اللي قدامي واقفة، نزيد للقدام، الجواب واحد. نوقف ونخلي سيارة الأجرة تدوز، الجواب زوج. سؤال 40. أنا واش باغي نغير الاتجاه ديالي اللي صار على بعد 500 متر، نعم